نشوفوا لا دوزيام بارتي اللي كاينه في الدرس ضروري تعرفوا هي لا شيت فيرتيكال دون نظام فلويد صافي. دابا هنايا باغ اكزومبل في المثال الفلويد اللي غادي يستعمل كينصرح لنا جوج حسب لا دونسيتي ديال هاد الفلويد. هنا جدينا الوي دبليو الزيت صافي. غادي ندوقو هاد لابو في هاد الزيت ونشوفو لو موفمون ديالو. وما تنساوش لا فيديو اللي درنا في لا شيت فيرتيكال ليبر باش نفرقوا بيناتهم، باش نعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم، باش نمشيو نقلبوا شكون اللي خلى هاد لا ديفيرونس صافي. يلا غادي نحاول هنايا نلونسي هادي، وديما اش غادي ندير جو بير ديالنا ولا هادي كذا كذا غادي نكون بريكري. اش غادي ندير هنايا غادي نشوفوا دابا لا فارياسيون ديال هاد لا فيتاس en fonction de t اكسبيريمونطالمون نشوف اش غادي يوقع لنا. يلا غادي نديرو لي ديبار هنايا ديالنا صافي. نشوفوا هنا غادي نديرو لي ديبار ديال هادي، نشوفوا لنا لا فارياسيون ديال لا فيتاس en fonction de t نشوفوا واش لينيير ولا لا. هذا هو الغرض ديالي. شفنا لا فيتاس اش في الاولى زاد مزيان. شوفوا لنا هذا الشيء وقع لنا فاش تولينا لا فيتاس يعني فاش باش هذا يعني باش تفهموا بطا لا ناتور دو موفمون هنايا غيكتيلي بقى نعرفوا واش يونيفورم واش فاري يونيفورمون واش شي حاجه. الا جينا نشوفوا لا فيتاس، شوف لا فيتاس واش تتزاد لينيرمون ما يمكنليش نقول عليها فاري يونيفورمون صافي. اش كنلاحظوا هذا الشكل هذا راكم درتوه بزاف في الالكتريسيتي عالم عقل. ان شاء الله لا فيتاس في الاول ديالها تتزاد بواحد السرعه كبيره، لا فيتاس تتزاد يعني اكسبونسيف صافي. فاش نوصلوا لهنا ان شاء الله نلاحظوا ان لا فيتاس ولات كونستون. هنا فاش ممكن نقسموا هادو على دو بارت صافي. داك لو ريجيم ترانزيستوار و لو ريجيم بيرمانون. الفرق بيناتهم لو ريجيم ترانزيستوار المهم من هنايا بزاف صافي. باش تكون عندنا لا فيتاس هنا تتفاريا اون فونكسيون دو تي، ولكن في هاد لو ريجيم اللي كيتسمى بيرمانون تكون فيه لا فيتاس كونستون صافي، تتسمى في ليميت. نديرو واحد القضيه هنايا بالضبط كذا يكون عاوتاني نديرو شوفنا لاكسيليراسيون دابا شفنا لا فيتاس نشوفو دابا لاكسيليراسيون. يلا نشوف هادي وحده هنايا شفنا لاكسيليراسيون في الاول على لانستون تي غا زيرو لاكسيليراسيون كانت واحد لاكسيليراسيون تتسمى لنا ا زيرو يعني تتسمى لاكسيليراسيون انيسيال. شنو وقع لنا لاكسيليراسيون شي وقع لها اللي غادي تنقص علاش تزيرو. علاش واش نقصت حتى للزيرو راه اوتوماتيكمون خصنا نفهموا القضيه. الا رجعنا لا فيتاس ولات كونستون حيت تكون لا فيتاس كونستون لا لاكسيليراسيون اللي كاين نقولوا داك لا ديفيرونس باش تزاد لنا ديك لا فيتاس. الا لا فيتاس ما بقاش تتزاد وبقات كونستون يعني ما بقاش تتزاد بوالو، تتزاد بوالو يعني هي زيرو. بسم الله الرحمن الرحيم. نديرو الدرس اليوم اللي عندنا هو تكمله ديال الدرس اللي فات اللي هو الشيت فيرتيكال. وكنا قلنا انه تيتقسم على جوج ديال لي بارتي، شيت فيرتيكال ليبر صافي قلنا هو اللي هضرنا عليه. عطيت لي زيكزيرسيس باش تحاولوا تخدموهم. شوفوا دوك لي زيكزيرسيس اللي انا من بعد غادي ندير لهم الكوريجي ديالهم. من بعد غادي نشوفوا دابا لا شيت فيرتيكال دون زان فلويد وكتبنا حدا هاد ان فلويد صافي. هادي دوزيام بارتي. اش نقصدو بان فلويد هو الليكيد و غاز صافي. يعني تنهضر على الليكيد بحال لو بحال الويل صافي. يعني هادو كاملين دي فلويد. غادي نبداو لا بارتي حيت راه ديجا كنا شفنا لا بارتي اكسبيريمونطال شفناها في ليتود. الا كنتو لاحظتوا معنا في الفيديو فاش كنت شرحت تمايا في هذيك لا بارتي ديال في لا بارتي ديال لا شيت فيرتيكال دون نظام فلويد كنا شفنا ان لا فيتاس كانت تتفاريا صافي. اللي هو كنا لقيناها تتفاريا اكسبونسيال صافي. وشنا فيها جوج ديال لي ريجيم في داك الريجيم فاش كانت تتفاريا ولو ريجيم فاش كانت ايغال كونست صافي. داكشي غادي نشوفوه دابا تيوريكمون. على بركه الله غادي نبداو في الدرس ديالنا صافي. على بركه الله غادي نشوفوا دابا عندنا الدرس ديالنا. غادي نشد واحد اليوتيوب صافي اللي كاين فيهاش
واحد الفلويد، هذا هو اللي كنا الفلويد اللي عندنا هنايا صافي. في هاد الحالة ناخدو كمثال الوين الزيت هي اللي كاينه هنايا صافي. هذا هو فلويد، حنا عامة غادي نعممو فلويد صافي. لو سوليد اتوديي ولا لو سيستيم اتوديي هو هاد لابول هادي تاع الصيغ صافي. هادي هي لو سيستيم اتوديي. على اول لا كيسيون الاولى اش غادي نكتب هنا؟ لو سيستيم اتوديي هي لو سوليد اس صافي ولا لابول لاصير صافي، اللي حنا نسميوها في التالي اس. لو سيستيم اتوديي اللي بغينا نعرفو واحد بغينا ناتودي لها الموفمون ديالها وسط هاد الفلويد صافي. يلا غادي نحاولوا نشوفوا هنا باش نتوديو. اول حاجه باش نهضروا على القضيه باش ديما باش نبقاوش نعاودوها، وديما فاش نتوديو واش لو موفمون ديال هذا يعني شنو تودي الموفمون يعني تعرف داك لو ديبلاسمون لا فيتاس لاكسيليراسيون هادو هما هادي حيت تعرف هادوك عرفتي الموفمون صافي يعني راك اتوديتياش الموفمون. اش غادي نشوفوا ثاني حاجه من بعد ما عرفنا لو سيستيم اتودي غادي نشوفوا لي فورس ابليكي سور اش هاد لو سوليد اس صافي. يعني لي فورس ابليكي سور لو سوليد اس. شنو هما هاد لي فورس غادي نتعرفوا عليهم. لا فورس اللي ما غاديش نهضر عليها بزاف اللي هي ديما تتكون اللي هي هي البوا صافي. يعني نكتب بي اللي هو فيكتور، ما نبقاوش نساو هاد لي فيكتور اللي هو لو بوا ديال اس صافي. هادي اول فورس كاين عندنا. كاينين دي فورس اخرين ولا ما كاينينش ضروري. لا فورس الاخرى اللي غادي نشوفو هنايا هي ديما ديجا كنتو هضرتو عليها في كاتريام وسميتو، هي لا فورس ابليكي باغ باغ لو فلويد صافي. كاينين جوج ديال لي فورس اللي تيتابليكاو باغ لو فلويد سيغ لو سوليد. شنو هما جوج ديال لي فورس؟ كاينه اف اللي هي البوسي دارشيميد صافي. هي غادي نكتبو لها السميه ديالها اف صافي تتساوي لناش هي لا بوسي ولا شنو هي لا بوسي دارشيميد صافي. صافي ولا فورس اللي بقات هي لي فروتمون صافي. لي فروتمون افيك لو فلويد صافي. بالنسبه للنوطاسيون ديالها تنكتبو لها اف ديما تنديرو فيكتور وتنكتبو لها لا فورس دو فروتمون صافي فلويد. هادو هما 3 ديال لي فورس اللي كاينين عندنا صافي. وغادي نشوفوهم هنايا يعني خصنا ضروري نشوفو هاد لي فورس. اول حاجه باش نكملو هنايا حيت نيتيديو الموفمون واحد لا كونديسيون خصو ضروري يكون عندنا جوج ديال الحوايج. عندي الفلويد صافي كاركتيريز با لا ماس فوليميك ديالو اللي هي غو ديال الفلويد، وبالنسبه لو سوليد حتى هو كاركتيريز بواحد لا ماس فوليميك هي لا ماس سور الفوليم هي غو صافي سوليد. باش يكون عندنا هاد لو سوليد مشينا منه فيغ لو با يعني درنا داك الموفمون فيغ لو با، لو كونديسيون اللي خصو يتحقق شنو هو غو ديال اش غو ديال لو سوليد اس خصها تكون كبيره على غو ديال فلويد صافي. دابا نشوفو منين جات هادي. المهم هاديك كونديسيون باش دابا نشوفو انه خصو ضروري. دابا اش غادي نشوفو قبل ما نمشيو نديرو ريبريزونطاسيون ديال هاد لي فورس صافي. راه غادي ندير لهم لي ريبريزونطاسيون ديال كل فورس بوحدها. غادي نشوف ليكسبريسيون بعد ديال كل وحده شحال كل وحده شحال تتساوي لنا، نشوفو لا ريبريزونطاسيون ديالهم صافي. هذه هي اول حاجه غادي نحاول ندير هنايا. يعني اش غادي ندير ليكسبريسيون ديال لو بوا. حنا عارفين ان لو بوا بي ايغال ام فوا لو فيكتور جي شون بوزونتال صافي. بالنسبه ل اف لا ريبريزونطاسيون ديالها او لا ليكسبريسيون ديالها غنشوفو لا ريبريزونطاسيون ديالها تتساوي لنا رو ديال اش تبع مع مزيان رو ديال الفلويد صافي مضروبه في لو فوليم
لو فوليوم ديالاش لو فوليوم ديال هاد لو فلويد ديبلاسي، لان قبل ما نديرو هاد لو سوليد كمثال هنايا تيكون لو فوليوم هو فاش نديرو هاد لو سوليد هنايا راه تيتزاد كمثال في الاول كان هنايا فاش درنا هاد السوليد هنايا وسط هاد لو فلويد راه تزادنا هاد الفوليوم بهاد صافي بهاد وهاد لو فوليوم اللي تيتزاد تيتسمى لو فوليوم ديبلاسي، هذا هو فاش نهضروا ولا بطريقه اخرى هو لو فوليوم ديال السوليد، لان الفوليوم باش يتزاد لنا هنايا ديبلاسي هو لو فوليوم ديال السوليد متساوي بجوج فواش جي اللي هو لا بوسي دارشيميد ديما تتكون فيغ لو هو صافي، والجي تتكون ديما فيغ لو با كفيكتور، يعني تيكون عندهم دو سونس ان اوبوزي. على خصني ضروري نبقى نزيد هنا واحد الموال، بصح هاد الموال تتزاد فاش في الفيكتوريال في ليكريتور فيكتوريال فاش كنخدمو بلي فيكتور، اما فاش ندوزو لانطونسيتي راه تيتحيد. من بعد فاش نصلي هنايا غادي نكتبهم في الجهه الاخرى لانطونسيتي ديال كل واحد. بالنسبه لاف هي دي فروتمون صافي تتساوي لنا كا فوا في على بويسونس ان وتندير لا فيكتور. اش معروف حنا عندنا هنا راه اس ان، دابا نهضروا على هاد ان. شنو هي هاد اف؟ هي لا فورس دو فروتمون، كا هي واحد لا كونستون نتعرفوا عليها صافي. في اش نقصد بها هي لا فيتاس باش غادي لنا هاد لو سوليد. وبالنسبه لان ان هو واحد لو نومبر غادي نشوفوا اما ايكال 1 ولا ان ايكال 2 على حسب ليكزيرسيس، ولا يقدر يكون في ليكزيرسيس هو لوبجيكتيف ديالنا نعرفوا شحال تيساوي لنا هاد ان. يلا غادي نشوفوا هنا واحد القضيه ديال هادو شنا ليكسبرسيون فيكتوريال ديالهم اللي هو واحد القضيه باش ما ننساش. هنايا راه كتبت اف وخصها واحد الموا هنايا. علاش موا؟ نشرحوها. لي فروتمون تيكونوا ديما في لو سونس اوبوزي باش تفهموا على هاد القضيه. بي ديما فيغ لو با، لو سونس ديالها فيغ لو با تتبدا لنا فيغ لو با. اف ديما فيغ لو هو، ولكن بالنسبه لاش بتيت اف اللي هي لو فروتمون هو لو سونس اوبوزي ديال الموفمون. باغ اكزومبل الا كان لو سوليد هابطنا لتحت لو سونس ديال اف العكس تتكون فيغ لو هو، ولكن كاين العكس الا كان هاد لو سوليد كمثال غادي لنا من لو با فيغ لو هو، بالنسبه لاف ما تتبقاش فيغ لو هو، اف تتكون لو سونس اوبوزي ديال الموفمون صافي. علاش زدنا لها هنا موا؟ علاش؟ حيت في ديما غادي لنا مع الموفمون و اف لو سونس اوبوزي، يعني اف مع في غادي يكونوا ديما دو فيكتور اوبوزي صافي. اش غادي ندير هنايا قبل ما ندوز نكمل الاخر؟ غادي نمشي ندير لانطونسيتي ديال كل وحده، لان مره غادي نبقى نخدم بلانطونسيتي مره غادي نبقى نخدم بالفيكتوريال صافي. اش غادي ندير هنايا؟ اش غادي نحاول ندير هنايا؟ غادي ندير بي لانطونسيتي ديالها هي ام فوا جي. بالنسبه لاف اللي هي لا بوسي دارشيميد تتساوي لنا رو د الفلويد فوا لو فوليوم د سوليد، فوليوم ماشي الفيتاس مضروبه فوا جي. وبالنسبه لاف الا شفتو هنايا لا ديفيرونس بيناتهم، هنا كاين لي فيكتور هنا حيت لي فيكتور اف ايكال صافي. اش غادي ندير هنا؟ اف تتساوي لنا كا فوا في على بويسونس ان، شي حاجه سميتها موا ما بقاتش لان هادو تيتسموا لنا لي زانطونسيتي صافي. عقلوا على ايوا ردوا معايا البال فاش كنت نخدم في لانطونسيتي وفاش كنت نخدم هنا. غادي نبدا دابا في لا ريبريزونطاسيون دي فورس صافي. راه كتبت هنا فوار فيغور، يعني راه غادي نرسمهم هنايا. شحال من فورس عندي؟ 3 غادي نمثلهم هنايا. اللي مزيان في هادو كاملين هاد لي فورس كاملينهم تيبداو لنا في لو بوين جي اللي هي سونتر دو غراف، كاملينهم تيبقى لنا لا ديفيرونس وكاملينهم تيكونوا فيرتيكال صافي، يعني حيت تكون عندنا دي فيرتيكال يعني كاملين تيكونوا فيرتيكال. اش تيبقى لنا القضيه ديالاش؟ ديال لو سونس ديالو. رد معايا البال كاملينهم غادي يبداو من جي، يعني بي ولا اف ا ولا اف كاملينهم غادي يبداو لنا من جي، كاملينهم غادي يكونوا فيرتيكال. اش يبقى لنا الاشكال؟ واش للفوق واش لتحت؟ اش قلنا على بي اللي هو لو بوا تيكون لو بوا فيغ صافي فيغ لو با. ها هي غادي نكتب لها بي وما تنساش تكتب حداها فيكتور. بالنسبه لو سونس ديالاش؟ ديال اف بتيت اف ديال الفلويد حتى هي تبدا لنا بالجهه تكون الفوق. واش بقى لنا هنايا بالنسبه لو سونس ديالاش؟ ديال بوسي دارشيميد نكتب لها اف ا صافي. وكاملينهم تيبداو بنفس لي بوين. علاش درتهم هنايا؟ باش يبان لكم راه يعني شحال من فورس انا عندي هنايا؟ عندي 3 فورس كاملينهم كي دايرين
فيرتيكال اللي هو كاين اللي فير لو هو كاين اللي فير لو صافي. باش نبدا ليتود ديالي صافي اش غادي ندير؟ غادي نختار كمثال هنايا واحد كمثال هادي كاين هنايا واحد الروبير. باش نسميو هاد الروبير صراحه باش نوجهوه مزيان اغلبيه شوف باش نسهلو ليتود اغلبيه نختاروه هاد الروبير غادي لنا مع لو سونس دو موفمون. هاد لو تنقول هاد السوليد على لانستون تيغال زيرو كان هنايا قبل ما يوصل هنايا هنا انا لانستون يعني لاصقنا هنا تكون هادي هي او وغادي نديرو في لي كونديسيون كمثال فاش دار لو ديبار سون فيتاس انيسيال يعني لا فيتاس انيسيال ديالو شحال تساوي لنا زيرو. يلا نكملو لوتيود ديالنا ونشوف واش غادي تعطينا. يلا نكملو هنايا. قلنا حتى تنبغيو نبداو ليتود ديالنا اش نحاولو نديرو تنحاولو دوزيام لوا دو نيوتن. اش قلنا لا دوزيام لوا دو نيوتن يعني لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايغال ام فوا اج صافي. يلا غادي نرومبلاسيو هنا اش غادي نلقاو ان بي على حسب لي فورس اف ما نساش ندير فيكتور بلس اش اف ار بوسي d'Archimède بلس بتيت اف ايغال ام اج. اش غادي ندير هنايا باغاج لا بروجيكسيون ياك سور او زد. ها هو او زد. اش غادي نلقاو في لي بروجيكسيون باش تبان معايا مزيان؟ شوف نا بي مع او زد كي دايرين باراليل تكون باراليل يعني لا بروجيكسيون هي نفسها ميم سونس يعني بلس يعني غادي تعطينا بي صافي. نشوفو اف نشوفو لنا اف ا كي دايره مع او زد باراليل لو سونس دو سونس انفيرس يعني غادي تكون موا يعني ام موا اف ا وتنحيد لي فيكتور شي حاجه سميتها الفيكتور تنحيدهم. بالنسبه لبتيت اف حتى هي لو سونس اوبوزي ديال او زد باراليل يعني هي اف ولكن حيت لو سونس اوبوزي يعني موا اف ايغال ام و لا بروجيكسيون دو ا جي سور او زد تعطينا ا جي زد ولا ا زد صافي. احنا لقيناش دوزيام لوا دو نيوتن يعني دابخي دوزيام لوا اش لقينا واحد لا غولاسيون. غادي نخدمو شويه على هاد لا غولاسيون ونشوف واش غادي نلقاو بها. غادي نمشيو نخرجو هنايا ليكواسيون ديفيرونسيال ديالاش ديال هاد الموفمون. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نكملو هادي غادي نمشي نعاود كل وحده بلا فالور ديالها حيت عارفين لي لانتونسيتي باش تفهموا. انا ما عوضتش عاد درت البروجيكسيون اللي تيرطلب هنا درت البروجيكسيون هي الاولى عاد نمشي نعوض حيت نديرو البروجيكسيون هي الاولى عاد تمشي نعوض بلانتونسيتي حتى هادو كاملين اللي عندي فيهم لانتونسيتي يعني هاد لا غولاسيون اش تعطيني. نعوضو بي شحال اللي نلقاو فيها هي ام فوا جي نعوضو اف ا يعني ام اف ا ها هي صافي. شحال تساوي لنا اف ا هي رو فلويد فوليم فوا جي صافي موان نعوضو اف ها هي كا فوا في على بويسونس ان ايغال ام ا زد على حسب الدرس ا جي زد على حسب راه هو لا ديريفي ديال لا فيتاس يعني شت ندير هي دي على دي تي ديال في زد. نكمل هاد لا غولاسيون باش نحاول نكمل هادي صافي باش نخرج ليكواسيون ديفيرونسيال. علاش ايكواسيون ديفيرونسيال؟ حيت راه تنقول ليكواسيون ديفيرونسيال هي فاش تكون عندي لا ديريفي ديال شي حاجه ولا فونكسيون ها هي دي في زد وكاينه كذلك في صافي. نكملوها نعاود نكتبها هنايا تعطينا هي ام صافي. ها هي باش نحاول نخرجوها في التالي واش غادي نلقاو ام فوا جي مون رو فلويد فوا لو فوليم في فوا جي بلس ولا موان كا فوا في على بويسونس ان تساوي لنا لا ديريفي ديال في زد. وهنايا ام اش غادي نديرو؟ نعزلو هادي بوحدها يعني دي تعطينا دي في زد سور دي تي باش تبقى هادي حدا بوحدها هادي حداها ام يعني نقسمو كلشي على ام يعني هاد لو نومبر الا قسمناه على ام صافي نقسموه على ام غادي تختار واحد ام تعطينا شحال جي موان حتى هذا نقسموه على ام يعني اش غادي تعطينا هي رو فلويد
هو لو فوليوم في سور ام صافي فوا جي باش ما نساوهاش موان كا سور ام فوا في على بويسونس ان صافي يعني قسمنا كلشي على ام دي دو في زد سور دي تي. اش غادي ندير هنايا غادي نشوفو ما بين هذا وهذا كاين واحد صافي واحد العامل مشترك هي جي هي ان موان غو فلويد فوا في سور ام. علاش؟ حيت عملنا هنا بالجي غادي يبقى لنا واحد ولا عملتي هنا بالجي تبقى لك هاد لو نومبر ها هي موان كا سور ام فوا في على بويسونس ان اللي تتساوي لنا دي في زد سور دي تي ايكال ا موان بي في على بويسونس ان صافي. وغادي نزيد هنايا 11 افيك يلا دير لا كومباريزون ديالك. هذه هي اللي سميناها ا وهذه هي اللي سميناها بي. نقدر نقلبوهم نسميوهم المهم افيك ا ايكال جي ان موان غو فلويد فوا لو فوليم فوا لا ماس و بي ايكال سي كا سور ام. هادو هما جوج حويجات اللي خرجنا ليكواسيون ديفيرونسييل. دابا داش تسمى لنا équation différentielle vérifiée par يلا اللي يعرف par VZ par VZ. اخر حاجه كنا لقيناها شنو هي ليكواسيون ديفيرونسييل وهذا هو لا كيسيون غالبا الاول اللي تيكون عندنا. وتلقى ليكواسيون ديفيرونسييل ديال هاد لو موفمون. باش تلقاو هاد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال هاد الموفمون تنديرو دوزيام لوا دو نيوتن تنديرو لا بروجيكسيون ديالنا وهادي اللقاء صافي. دابا غادي نوتيليزيو هاد نمشيو نقلبو على لي كاركتيرستيك ديال الموفمون صافي. يلا ندوزو دابا نشوفو من بعد ما عرفنا ليكواسيون ديفيرونسييل نشوفو اش تيوقع لنا هنايا. قالك لي كاركتيريزون دو موفمون. دابا هاد لو موفمون هنايا راني مثلت هنايا لي فورس باش تردو لهم البال. دابا هاد الموفمون اللي عندنا هنايا صافي شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو. من لي كاركتيرستيك ديالو الا شفتو في لوتيد اكسبيريمونطال لقينا ان لا فيتاس ديالو اللي نكتبوا لها في زد اون فونكسيون دو تي ها هو هادي تتزاداش اكسبونسيال ولكن في واحد اللحظه تولي لناش كونستون صافي. يعني هادي تتسمى لو ريبريزونطاسيون ديال لا فيتاس اون فونكسيون دو تي. يعني لا فيتاس هنايا هذا فاش يكون في الاول لا فيتاس ديالو تتزاد ولكن واحد اللحظه لا فيتاس ديالو مالا تتولي لنا كونستون. عقل عليها هنايا. يعني هنايا ممكن نقسموها على جوج ديال لي بارتي لو موفمون نقسموه على جوج ديال لي بارتي صافي. فهاد لا بارتي اش يوقع لنا لا فيتاس تكون لا فيتاس كمثال في صافي كرواسون اكسبونسيلمون هاهي بالاكسبونسيال ولكن فهادشي اللي بقى لنا هنايا تكون لا فيتاس كي دايره ايكال كونستون. شكون اللي قالها ليها؟ راه درنا ليتيد اكسبيريمونطال صافي. غادي نمشي من بعد نمشي يعني من هنايا على حسب هاد لا فيتاس اون فونكسيون دو تي هادي تتزاد حتى لهاد لا بارتي هادي. هاد لا بارتي كامله تيتسمى لنا ريجيم اش لو ريجيم انيسيال ولا ترانزيتوار انيسيال. وبالنسبه لهذا بالنسبه لهاد لو ريجيم صافي تيتسمى لنا لو ريجيم بيرمانونت. هذا لا فيتاس تكون فيه كي دايره كونستون ولكن هذا لا فيتاس تكون ديفيرون ديال كونستون ما تكونش لينيير. رد البال هذا هو لا ديفيرونس في الشوت ليبر تلقاوها انها لينيير انا لا اكسبونسيل. هذا هو لا ديفيرونس ما بين الشوت لا شوت فيرتيكال دون نظام فلويد و ليبر صافي. صافي وخصنا نفهموا هادشي اللي كنا هاد على حسب لي ريجيم يعني هذا يكون هو لو ريجيم انيسيال من هنا لهنايا ولكن في هاد لونستون هادي تيكون لو ريجيم فوقاش هنايا مشينا لونستون شحال التينا تتسنى 600 كمثال ملي سكوند. يعني هنا شحال تكون تقريبا هي تي ايكال 600 ملي سكوند تتولي لنا لا فيتاس كي دايره كونستون صافي. هادو هما لي كاركتيريزون اللي راك هنايا تنشوفوا ان لا فيتاس وصلتنا واحد لا فيتاس تنسميوها لا فيتاس ليميت. الا بغينا نخرجوها ابارتير ديال هاد نسقطوها باش تكون نسقطوها هنايا نسقطوها بصح الا بغيت غرافيكمون الا بغيت تخرجها غرافيكمون يعني من هاد الكراف اش ممكن نخرج هادي تتسمى لا فيتاس اش ليميت. في حالة كان عندي الكراف ممكن نخرجوا واحد الحاجه اخرى اللي هي طو
صافي تتمنى لو طون كاركتيريزون هاد لو موفمون نفس الطريقه ديال الالكتريسيتي، يعني راه ماشي اول ما تتعامل معنا. صافي وابارتير ديال هاد لو بوين تنشوفو واش لي كوردوني ديالها شنو هما طو في ليميت، يعني باش ندير في ليميت سور طو تيعطينا لاكسيليراسيون انيسيال، يعني ا0 تيساوي لنا لاكسيليراسيون انيسيال. صافي دابا نهضروا على لاكسيليراسيون انيسيال. واش مفهوم هاد القضيه؟ مفهوماش ديال لا فيتاس ليميت. دابا كيفاش غادي نحددوا هاد لا فيتاس؟ صافي كيفاش غادي نحدد هاد لا فيتاس ليميت؟ طريقه تيوريكمون اما بلا غراف تنسقطوا تلقاو بغينا نبينوا طريقه تنوتيليزيو واش ليكواسيون ديفيرونسيال. عرفتوا شنو هي ليكواسيون دابا ديفيرونسيال اللي كنا ديجا لقينا؟ غادي نبدا بها. يعني pour déterminer la vitesse limite صافي on utilise واش l'équation différentielle. L'équation différentielle les déjà شنو هي dv sur dt égale a moins b fois v à la puissance n. حنا بالنسبه لهذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ في زد، هذه هي اللي غادي نوتيليزي باش نمشي نحدد في ليميت. حنا اش عارفين؟ تبع معايا مزيان دون لو ريجيم اش بيرمانونت لا فيتاس كيفاش تديه تكون ليميت كونستون ليميت. يعني اش غادي ندير؟ هادشي اللي غادي ندير دون لو ريجيم، يعني غادي نكتب ليكواسيون ديفيرونسيال في لو ريجيم اش بيرمانونت. يعني اش غادي نكتب هنايا دون لو ريجيم بيرمانونت. صافي في زد ايكال في ليميت ايكال كونستون. فاش غادي نجيو نديرو هنايا تعويض تلقاو ديت في زد ديت في زد قلنا غادي نعوضها في ليميت دي تي ايكال ا موان بي نضربو في ليميت على بويسونس ان. صافي هذا اش قلنا على في ليميت كونستون، يعني لا ديريفي ديالها شحال تساوي لنا شي حاجه كونستون. الا درنا لا ديريفي راه تعطينا شحال؟ زيرو. اش يبقى لنا؟ زيرو ايكال ا موان بي فوا في ليميت على بويسونس ان. صافي اش غادي ندير هنايا حيت موان عندي ندير جهه اخرى غادي تعطينا بي فوا في ليميت على بويسونس ان ايكال ا. دونك في ليميت على بويسونس ان ايكال ا بي حيت هنا فوا مشات للجهه اخرى تعطينا سور بي ايكيفالون ديال في ليميت. صافي باش نحيدو هاد الان في الماط راه قرينا لا راسين انيام، يعني باش يتحيد لنا هاد الان هذا من هنايا وتبقى لنا في ليميت بوحدها، يعني في الجهه الاخرى تندير لا راسيناش انيام ديال ا سور بي. ونعاود نذكر ان ان ايكال 1 و ان ايكال لا دو. صراحه على حسب لا فيتاس باش نعطيكم نقطه. الا كانت لا فيتاس كي دايره بلي غون صافي الا كانت لا فيتاس عندنا بلي غون اش يكون عندنا بالنسبه ل ان لا فالور د ان تتكون ايكال 1 2. ولكن الا كانت لا فيتاس بلي فيبل تنقولوا ان ايكال 1. حنا باش نعرفوا واش كروند ولا صراحه يقدر يقول لك هو في ليكزيرسيس الناس ان راه تيعطيها. صافي وإلا بغا ما تكونش عارف راه تمشي تحسبها. وحنا ديتيرميناش لا فيتاس ليميت. ندير واحد القضيه هنايا اش حددت لا فيتاس ليميت. انا بغيت نعطيكم كمثال كون كانت عندي لا فيتاس ليميت وعندي ا وعندي بي وقال لي ديتيرميني ان. كيفاش نديتيرمينيو ان؟ عندنا دابا بينا لا غولاسيون هنايا غنبينو في ان في ليميت ان ايكال ا سور بي. الا بغيتي تحسب ان هنايا عقل ديما ان فين كاين؟ في لا بويسونس. يعني باش نحسبوها راه ما يمكنش الا بقات في لا بويسونس، ولكن فاش ندخلوهاش الان ديال في ليميت صافي لا بويسونس ان الان على صالح لنا الماط ديال بي تندخلوا الان على هذه على اساس هاد ان يهبط لنا، يعني تعطينا الان الان ديالاش في ليميت صافي ايكال الان ديال ا سور بي. دونك ان ايكال الان ديال ا سور بي سور الان ديال في ليميت. زدت لكم وصافي باش تبقاو عاقلين عليها. صافي كيفاش نديتيرميني ولا طحت في شي اكزرسيس ولا شي حاجه. صافي قلنا ملي كاركتيريزاسيون ديال الموفمون هي في ليميت. شفنا كيفاش نحددوها غرافيكمون، كيفاش نحددوها طيرو صافي بالكالكول. صافي دابا ثاني حاجه غادي نمشيو نشوفوها هي لاكسيليراسيون انيسيال. اغلبيه تيتحسب له ان لاكسيليراسيون انيسيال راه ايكال زيرو.
غادي نشوفوا انها ديفيرونت زيرو. باش غادي نديروها نفس القضيه، غادي نعتمدوا علاش على ليكواسيون ديفيرونسيال. اون ليكواسيون ديفيرونسيال ها هي صافي، شحال تساوي لنا دي في زد سور دي تي ايكال ا موان بي فوا في زد على بويسونس ان. هذا اش تسمى لنا قلنا صافي دي في زد سور دي تي. هادي ليكواسيون ديفيرونسيال. هاد ليكواسيون ديفيرونسيال غادي نديروها ا لانستون تيكال زيرو باش تفهموا بعدا دي في زد على دي تي لا ديريفي د الفيتاس ولا ديريفي د الفيتاس راه هي ا زد. ردها هكا باش تولي سهله ايكال ا موان بي في زد على بويسونس ان. علاش رديتها هكا؟ حيت انا بغيت لاكسيليراسيون ا لانستون تيكال زيرو. اش غادي ندير هنايا ا تيكال زيرو، يعني غادي ندير ليكواسيون ديفيرونسيال ا لانستون تيكال زيرو. شحال تعطيني؟ يعني فين ما لقينا شي حاجه تتفاريا ردوها ا لانستون تيكال زيرو. يعني هادي تعطينا هي ا زيرو ا زد ا لانستون تيكال زيرو هي ا زيرو ايكال ا موان بي فوا في زيرو على بويسونس ان. بالنسبه لهادي تتسمى لنا لا فيتاس انيسيال. الا رجعنا للطابلو اللي درنا هنايا، المهم على حساب لي دوني ناخذ ان سون فيتاس انيسيال، يعني ا لانستون تيغال زيرو لا فيتاس شحال تتساوي لنا هنايا زيرو. يعني اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي لهادي نعوضها بشحال؟ بزيرو. الا عوضنا هادي بزيرو، زيرو على بويسونس ان هي زيرو، زيرو فوا بي هي زيرو، يعني كتاش يبقى لنا ايكالاش ا. وحنا لقيناش ا زيرو و ا. الا رجعنا في الاول راه ديجا كنا حددنا ا. شنا هي هاد ا؟ لقيناها هنايا، ها هي فين مشات ا. ها هي شحال كنا لقيناها قبيله باش ما ننساوش ا. لقيناها شحال تتساوي؟ يعني دي تساوي لنا هي جي صافي 1 موان غو فلويد فوا في سور ام صافي. هادي اللي اعتمدنا علاش على ليكواسيون ديفيرونسيال. ممكن نجبدها بواحد ميثود اخرى صافي من الكراف ا زيرو تتساوي لنا كذلك في ليميت. هادو من القواعد اللي خصك ضروري تكون عارف سيغ طو. طو هو اللي غادي نشوفو دابا اللي هو تيتسمى لنا لو طون كاركتيريستيك ديال هاد لو موفمون. حنا جبنا ا زيرو بطريقه اخرى. اللي بغى الديمونستراسيون ديال هادي هاد الطريقه باش نجبدوها، باش تكون عندنا في ليميت ولا في اون فونكسيون دو تي. فهذا كيفاش لقيناها؟ انها تتفاري هكا من بعد تولي لنا كونستون. الا سقطنا هادي هكا تتكون شنا هي؟ هادي هي في ليميت. وبالنسبه لهذا الا سقطنا على هذا التقاطع ديالو مع هذا ما تيعطينا طو. فين راها ا زيرو؟ ا زيرو هي هاد الاخر، هي هاد لا طونجونط هذا ا لانستون لان اش تيتسمى هذا اللي مرسوم هنايا هو لا طونجونط ديال اش؟ ديال في ا لانستون تيغال زيرو. واش تتمثلنا ا زيرو؟ هي لا بونط ديال، يعني ا زيرو هي لا بونط ديال هذا ا لانستون تيغال زيرو. على هاد لو بوين كمثال تناخدو واحد لو بوين حيت هادي واحد فونكسيون لينيير ديزلنا من زيرو. تناخدو واحد لو بوين لي كوردوني ديال لو بوين في ليميت هنايا طو، يعني فاش نقسم على هادي تتعطينا ا زيرو. و ا زيرو راه قلنا تتمثلناش لا بونط صافي. وبالنسبه لو طون صافي لو طون كاركتيريستيك دو موفمون راه هو هنا باش نجبدوه بواطو صافي. اللي خصنا نكونو فاهمين نرجع لهنايا لواحد لو بوين باش تفهموها. اللي فيها الجراف مع الصراحة اللي فيها الجراف هي هادي. هاد اللي شنا ديجا شنا فيها الجراف. في هاد لو طون اللي لقينا هنايا خصك ديما تعرف يعني شنو هاد لو طون. هي تنقولو ديك لانستون فاش بدينا في لو ريجيم بيرمانون اللي خصك تكون انت تفهم هي 5 طون. علاه تنقولو كاركتيريستيك، يعني هادي اللي تلقاو هنا شحال تساوي لنا؟ هادي 5. اش غادي نشوف دابا بحال اللي قلت غادي نعطيو واحد الخلاصه لهادشي اللي شفنا ياك. اش كنا شفنا لا فيتاس في واحد لا شوت فيرتيكال دون زان فلويد صافي. شفنا ان لا فيتاس تنشوفوا انها تتاوغمونطا صافي، ومن بعد تتولي لنا كونستون. يعني غادي نفرقوا على جوج، نفرقوا ما بين لو ريجيماج انيسيال لو ريجيماج بيرمانون. اش يوقع لنا في لو ريجيم انيسيال؟ لا فيتاس دو لا بيل ولا ديال هاد لابول اش يوقع لها تتاوغمونطا صافي.
لا فالور دو اف دو لا فورس دو فروتمون دو فلويد اوغمونتي. علاش؟ حيت راه كتبنا في الاول ان اف شحال تساوي لنا هي ك فوا في على بويسونس ان. الا كانت في حنا ديجا هضرنا عليها تتاوغمونطا، يعني هاد لا فورس دو فروتمون شي وقع لها حتى هي تتاوغمونطا. فوقاش تتاوغمونطا تنهضر في لو ريجيم انيسيال في هاد البلاصه صافي. قالك لاكسيليراسيون دو لابيل اي ديميني صافي. وها هو هنا باش نشوفوا هاد القضيه ديالاش ديال لاكسيليراسيون. شوفوا لنا هنايا لاكسيليراسيون كيفاش تترسم. تتبدا لنا هنا هادي تتمثلناش ا زيرو، لاكسيليراسيون غاديه وهي تتنقص حتى لاش حتى لواحد اللحظه تتولي لناش زيرو. من هنا لهنايا داش يمثلنا هو لو ريجيم اش انيسيال. اش يوقع لنا لاكسيليراسيون في لو ريجيم انيسيال راه تيبقى يتديمينيا صافي. ها هو ديميني. هادشي كامل اللي قلت دابا في لو ريجيم اش راه انيسيال. اش يوقع لنا في لو ريجيم بيرمانونت؟ في لو ريجيم بيرمانونت ها هي الا جينا لهنايا في لو ريجيم بيرمانونت في ليميت تكون ايكال كونستون، يعني لا فيتاس كونستون. الا كانت لا فيتاس كونستون اف عندها واحد كوريسبوندونس ديبون ديال في. الا كانت في كونستون دونك اف غادي تكون حتى هي كونستون. يعني لان قال لك لا فيتاس دو لابيل دوفيان كونستون اي برون اون فالور ليميت، هي في ليميت تنجبدها من هنايا. لا فالور دو اف دو لا فورس فوتمون اي كونستون. علاش؟ حيت لا فيتاس كونستون و لا غولاسيون ما بين اف و في هي هادي. الا كانت هادي كونستون غادي تبقى لنا حتى هادي كونستون. لاكسيليراسيون دو لا فيل اونيل هادي راه باينه لا فيتاس ايكال كونستون، يعني ديك لا فارياسيون ديال لا فيتاس ايكال زيرو. لا فارياسيون ديال لا فيتاس راه هي لاكسيليراسيون. هذه هي لا بارتي اللي بقات لنا في الدرس، اللي هواش كنا لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال اللي غادي نديرو لها لا سوليسيون ديالها. كنتو شوف ليليكتريسيتي كيفاش نديرو لا سوليسيون، هذيك الطريقه علاش اعتمدنا في لا سوليسيون. في المطاج شتو كيفاش ديرو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. هنا في هذا الدرس هنا ما غاديش نديرو دوك جوج ديال لي ميثود، لا اللي شفتو في ليليكتريسيتي لا اللي شفتو في المات. غادي نديرو واحد لا ميثود نيميريك صافي. تتسمى لنا لا ميثود ديال دولار، ساهله تعتمد على جوج ديال لي غولاسيون. نعتمد هي بحال اللي قلتي تبقى تحسب لي فالور. شنو هما جوج ديال لي غولاسيون اللي خصك تعتمد عليهم؟ اللي هي لاكس هي باش نتفاهموا عليها هي ليكواسيون ديفيرونسيال. وحده راك ما تحفظهاش لانك ديجا خرجت عليها ليكواسيون ديفيرونسيال. ليكواسيون ديفيرونسيال تيكون فيها تنقولوا لها ا اي ايغال ا موان بي في اي على بويسونس ال صافي. هادي باش نتفاهموا عليها ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني هادي راه جبناها من ليكواسيون ديفيرونسيال اللي جبناها من دوزيام لوا دو نيوتن صافي. ثاني غولاسيون اللي غادي نقول لكم تردوا لها البال، هذه صراحه خصكم تعرفوا تحفظوها باش بقيتو يوتيليزيها، هي لا فيتاس اي بلس 1 صافي. شحال تتساوي لنا؟ هي في اي، يعني لا فيتاس في لانستون الجايه هي لا فيتاس في هاد لانستون بلس لاكسيليراسيون في هاد لانستون فوا دلتا تي اللي تتسمى لنا هاد دلتا تي اللي تتسمى لنا لو با دو كالكول صافي. دلتا تي شحال تتساوي لنا؟ هو لا ديفيرونس ما بيناش هاد دلتا تي شحال تتساوي، ولا ديفيرونس ما بين لانستون اللي جايه اللي هي دي نسميوها تي اي بلس 1 موان تي اي. باش تفهموا مزيان كيفاش نديرو كيفاش نخدموا هاد جوج ديال لي غولاسيون راه هادو ضروري. امبوسيبل ما تكونش عارفهم تقول لي واه ما فهمتش لا ميثود اولر. ميثود اولر راه بسيطه، راه ماشي شي حاجه اللي خصها بسيطه. يلا نشرحو هادي نديرو باغ اكزومبل واحد دابا كمثال. بغيتي ا زيرو، بغيتي لاكسيليراسيون ا زيرو شحال تساوي لنا ا زيرو؟ يعني اي هاد لانديس راه فين ما انت عوضتي اي بشحال بزيرو، ايوا في هاد لا غولاسيون فين ما لقيتي اي تعوضها بزيرو هي ا موان بي واش في زيرو على بويسونس اش ان. غنقسمها هنا. الا عندك في زيرو لا فيتاس انيسيال شحال تساوي لنا هاد لا فيتاس انيسيال على حساب هادشي اللي شرحنا في هاد اللي حنا تنهضر على هاد لابارتي لي راه ايكال زيرو، يعني شحال اللي نلقاو فيها زيرو في هادي هي زيرو غادي تبقى لنا في التالي شحال ا. بغيتي في 1 لان عندك في زيرو ايكال زيرو، بغيتي في 1 صافي. الا بغيتي في 1 علاش غادي تعتمد على لا غولاسيون الثانيه باش تولي هادي 1 يعني شحال عطيتي الاي. رد البال الا باش تولي هادي 1 كامله غادي تولي لنا شحال عطيتي الاي، يعني راك عطيتها زيرو. يعني فين ما لقيتي اي بحال داكشي ديال لي سويت فين ما لقيتي اي تعوضها بشحال بزيرو. يعني شحال غادي تعطيك في زيرو بلس ا زيرو فوا دلتا تي. في زيرو اش معروف عليها ايكال زيرو، يعني في التالي شحال اللي لقاو ان في 1 ايكال ا زيرو فوا دلتا تي.
انت لقيتي لناش في 1 حيت تلقاو في 1 تمشي نحسبهاش ا 1 حيت راك حسبتي لنا ا 0 وباش تحسب ا 1 بنفس الغولاسيون عاوتاني شحال عطيتي الاي هنايا عطيتيه ا يعني شحال تعطيك هنايا يعني ا موان بي في 1 على بويسونس اي دابا هنا في الاول اي شحال عطينا 0 لا في لاكسيليراسيون ولا في لا في لا فيتاس اللي هو في الاول يوتيليزيت هادي من بعد عاود يوتيليزيت هادي صافي يعني يكفي انني نكون هنا حسبت في 1 شحال تساوي نعوضها هنا ونلقى الا بغيت في 2 دابا اي هنا شحال عطيناه الا بغينا في 2 شحال تساوي لنا في 2 يعني باش تلقى هنا في 2 يعني شحال خصك تعطي لاي تعطيها 1 بلس 1 هي 2 يعني في 2 يعني الا عطينا يعني هي في 1 بلس ا 1 فوا دلتا تي بالنسبه ل في 1 انت ديجا حاسبها وبالنسبه ل ا 1 انت حسبتيها هنايا وهي غادي هكا بغيتي كمثال اي شحال دي نعطيو الا عطينا الاي كمثال 2 الا جينا نخدمو لا غولاسيون الاولى اي شحال عطيناها قلنا هنايا 2 شحال دي تعطينا A2 égale A moins B fois V2 à la puissance n صافي شحال قلنا عطينا الاي هي 2 الا جيتي لا غولاسيون الثانيه اش غادي تولي لنا نعطي الاي 2 2 بلس 1 هي في 3 في 3 شحال تساوي لنا اي راه عطيني 2 يعني تعطينا هي في 2 بلس A2 فوا دلتا تي وهي غاديه فاش غادي نعطي الاي كمثال ايكال ان شحال غادي نلقى هنايا يعوضنا بان يعني غادي نلقى ا ان تساوي لنا ا موان بي في ان على بويسونس ان وهنا الا عطيناه ان غادي تعطينا في ان بلس 1 صافي ايكال في ان بلس ا ان فوا دلتا تي تبقى تحسب هاد لي فالور تيكون عطيك واحد الطابلو وبهذا تيكون سالينا هاد الدرس هنايا بالنسبه لهاد لا ميثود اللي راه تيكون عطيك واحد الطابلو صافي يعني بحال تحسب كل قيمه بوحدها يعني ما تحسبش اون فونكسيون دو تي ولا شي صافي يعني تيوتيليزي واحد الطابلو هو اللي نوصيكم عليه هو تشدو تحاول تشد هذاك هادشي اللي درنا هنايا في الفيديو كل فيديو تحاول تلخصو تعاود الدرس ديالك مزيان باش تضبطو وثاني حاجه هو هادشي اللي خدمنا هنايا راه الدرس ياك يعني راه ممكن نعطيو دي كيسيون اللي تيعتمدوا علاش تخدم دماغك ولكن ما تخرجش على هادشي اللي عندك صافي وثاني حاجه هما راه هادشي اللي قلنا هنا راه ممكن يتغير في حاله غيرنا لي كونديسيون انيسيال باغ اكزومبل نقدر نغير لي كونديسيون انيسيال هادشي يتغير صافي يعني هذا شي يتسمى هذا الدرس لي زيكزيرسيس تيخلاوك تعرف شحال من حاجه اخرى كل اكزيرسيس تصد شي حاجه جديده ولا شي حاجه ولكن حتى نقول لك لي كواسيون يعني او موان بعدا خصك تكون ضابط هاد الامور ديالك مزيان هذا بعد الدرس تكون ضابطو مزيان صافي يلا